السلام عليكم حبوباتي الغاليات، كراكم دايرين العميرات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي بخير وعلى خير. نقول لكم مرحبا بكم في عالم ام درصاف، كما عودتكم ام درصاف مع الروتينات والتدابير والوصفات. وعلى بالي باللي طولت عليكم راني طولت عليكم بزاف، معليش خواتاتي، انا نبغي كل ما نطلع عليكم طله خفيفة وروتين مختلف تماما على الروتينات اللي سبقوا. كما تعرفوا ما نبغيش الحاجة غير اللي نديرها ونعاودها. Bon البنات، اليوم كما راكم تشوفوا راني صبحت عليكم على الصاله. راهي الصاله تاعي مربجه هنا. كي بغيت ندير ال ménage قلت والله غير نوريكم لقطات ونديكم مقتطفات، بصح ما نطولش عليكم وما كثرش عليكم. تعرفوا انا ماشي صامته، ماشي من الناس اللي نبغي نوري ونعاود نوري. المهم خواتاتي، انا ديت لكم نظره خفيفة كيفاش رديت الحالة، parce que هنا كنت ننفض في المخايد. والمهم خرجت دوك les fauteuils وخرتهم. هنا وريتكم، راني نوريكم في الطابله. Bon هنايا الصباح شربوا وليداتي القهوة وراكم عارفين خلاوها مربجه. المهم ديت لكم لقطة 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 كيما هكا، ومن بعد خملت هنا، سيقت وخملت وفحفحت وغير سكتوا. بالنسبة للبنات اللي كانوا يسقسوني ام درصاف الريحة كما حنا نقولوا اللي نديرها في الدار، نعطيكم نظره خفيفة على هذه الريحة خواتاتي. هذه مليحة، ريحتها شابه، وراني شاركت معكم شحال من حاجة وحاجه اللي نديرهم في الدار. هذه الحاجة اللي فيها مليحة، تقعد لكم في الطابيات، تقعد لكم في المخايد، في les ors، تقعد ريحه شابه. بصح شاوله خواتاتي ريحتها كي ريحه الاومو، كي شغل ريحه النقا، راكم فاهميني. وكاين بعض الناس اللي ما ينجموهاش هذه الريحة parce que جاية قاطعه، surtout صحاب الحساسية. هكا باش نكونوا واضحين ونعطيكم نظره خفيفة على هذيك الريحة اللي نديرها في الدار. هذه هي. هنايا ديتكم خواتاتي، جمعت في الحوش. هنا جبت الدواره، دوك نحكي لكم الدواره علاه جبتها اليوم، parce que راهم جايين ضياف، ونقول لكم كي قصتها هذه الدواره. Bon البنات، كيما راكم تشوفوا هنايا جيت نقي معكم الدواره، جمعت في الحوش. تعرفوا ام درصافه خواتاتي، انا الدواره ولا حاجة تاع جماعة نجمع خواتاتي في الحوش، ونبغي نعطي طريحه لعمري في الحوش نجمع، ما نروحش الكوزينة نقعد واقفة. هذه هي، درت الطابله وراني كي قالك في برد الحال الله الله، وراني نقي في ديك الدواره غير سكتو. هنا ضيافي راهم جايين للحشا، راني عارضتهم يتعشاو في الليل. وهنا خواتاتي بديت لكم من 9 تاع الصباح، تما الروتين تاعي حتى لليل ان شاء الله. نوريكم كاع الخطوات اللي درتهم ولا نهاري كيفاش فوتته. نشارك معكم الدواره هكا vite vite، نقول لكم المقادير شا درت فيها. عندي هنا سنيفات تاع الثوم، كثروا خواتاتي الثوم، عندي حبه تاع البصل، عندي شوية تاع الزيت. الدواره كيما راكم تشوفوا راهي كي لعمرها، راهي منقيه وقاضيه صالحه. كيما راكم تشوفوا هنايا الدواره تاعي نبدا نقليها مليح مليح حتى تطلق داك الماء. شوفوا البنات الماء عفوا اللي طلقاته. هنا نرمي الحمص وغادي نرمي les épices اللي هي راس الحانوت، سكينجبير، حرور، فلفله حمراء، ملح والكمون، ما تنساوش الكمون، ومغرف كبيرة تاع الطوماطيس، ونخليها تتقلى. هنا خواتاتي انا هذه الدواره غادي نرافق معاها شحال من حاجة. تما هنا ما غاديش نديرها مرقه، غادي نديرها كي شغل مرقه، نطيبها قبل، ندير فيها الماء، نخليها حتى تتجمر لي مليح. هنا بغيت نشارك معكم تاني خواتاتي ال dessert. كما تعرفوا هذا ال dessert راني شاركته معكم شحال من خطره، بصح نعاود نقولها لكم هكا باش تدو فكرة. درت هنا يوطرو تاع الحليب زعما، ودرت هنا انا ضاعفت المقادير. المهم انا غادي نعطيكم مقادير تاع يوطرو تاع الحليب. درت 3 مغارف تاع المايزينا، ودرت 7 مغارف تاع السكر، ودرت 2 مغارف ولا 3 تاع الكاكاو حسب الذوق. Bon البنات، تبغوا ديروا les fruits هكا morceaux تاع les fruits، ديروا فيها بعد ما يعقد الخليط تاعكم فوق النار، وتنجموا فلافه خواتاتي قد ما يعقد لكم الخليط هكا باش ما ننساوش فوق النار، وخروه، ديروا مغرف تاع الدهان وخلوه يذوب. Voilà البنات، هنا درت طبقه تاع الياغورت فيها les fruits هكا petits morceaux هكا، وكما راكم تشوفوا هذا هو الشكل النهائي. وهنا البنات درت مغرف تاع الدهان، عندي سنيفه تاع الثوم، ودرت مغرف تاع الزيت. هنا قليتهم، بعد رميت اللوبيا تاعي. هنا اللوبيا تاعي طيبتها في المغالي، غليتها قد ما تخليها طيب، صفيتها خواتاتي، ومن بعد بديت ندير فيها هنايا ن sauter فيها كما راكم تشوفوا قد ما تحمر ويدي لها لون. درت شوية تاع الملح وشوية تاع الكروية. وهنا بغيت نشارك معكم تاني البوراك، درت شوية تاع اللحم ودرت شوية تاع البصله، قليتهم، الملح هذه هي. وكما راكم تشوفوا هنايا الفلفله تاعي راهي طابت كما راكم تشوفوا. انا خواتاتي كلشي درته الصباح، بديت كل حاجة نديرها الصباح. انا نبغي هكا كي يجوا عندي ضياف نقضي صوالحي الصباح زعما، ولا زعما كيما نقولوا غدوه يجوا عندي نوض الصباح بكري ونقضي حاجتي. المهم بعد فيت الروز، وجدت هنايا كما راكم تشوفوا هاي اللوبيا تاعي اللي سوطينيها مع بعض. هنا الكروطه فورتها تاني البنات ودرت لها شوية تاع المعدنوس، بطاطا تاني راهي طايبه ودرت لها المعدنوس. وهنا درت الباربه تاني راهي فايضه ومقطعه وشوية تاع المعدنوس. عندي هنايا الخيار، عندي الحريره تاني راهي طايبه. والروز هذاك خواتاتي غادي ندير فيه مايونيز وال thon وكالعادة والذرة. هذه هي الحريره. هنا تاني خواتاتي راهي طايبه. والدواره تاعي قد ما درتها في la cocotte وبقات لي شوية تاع ال bouillon هنايا، عاود رديتها في الطاجين تتجمر لي على خاطرها. انا خواتاتي نبغي كيما هكا نجمرها، surtout من ما نديرهاش مرقه، نديرها كشغل صوص نخليها بخاطرها تتجمر. وهنا حبوباتي الغاليات ام درصاف راهي توجد في الطابله تاعها، وراني نشوف الحاجة اللي نحطها بلا ما جاو ضيافي، ونقول لكم تبعوا معانا كيفاش فوتنا نهارنا. فرجه ممتعة. ويلي اللايف اختي ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، حاجة روعه ما صراتش ما شاء الله. يسلمك خويا يسلمك، ربي يخلي لك ان شاء الله ام درصاف ان شاء الله. مرحبا بكم والله، مرحبا بكم. يعطيك الصحة ام درصاف. يسلمك ربي يحفظك، مرحبا بكم الشيرات. هنا كما راكم تشوفوا خواتاتي حبابي ومشتركات تاوعي، حبابي تبرادي جاو عندي هنايا، مرحبا بهم. تعرفي ما راهم جايين مليح مرحبا بك عمري. اختي درت لك الدواره تاع البلاد. كانت في خاطري. ايوا حتى انا ما بغيتش نخليها في خاطرك، هذه هي. درت لهم الدواره هنا كما راكم تشوفوني، شاركت معاكم. وهاي للبوبونه الحلوة تاعنا، ديري لهم bye bye منا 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 والو، درت النوفه راهي غضبانه علينا تبرادي. المهم حبوباتي الغاليات كما راكم تشوفوا هنايا، نقول لكم بصحتكم، bon appétit وتاكلوا بالصحة، ونتلاقوا من بعد الشيرات حبوباتي الغاليات من بعد. كما راكم تشوفوا هنا حبوباتي الغاليات الضياف تاوعي راهم شوروا هنايا، شربنا لاتاي. ما وريتكمش كيفاش حطيت، نسيت خواتاتي، راكم عارفين كي يكونوا عندي ضياف نبدا الهضرة تجيب هضره نسينا. المهم فوتنا قاعدة شاب باش نحكي لكم. ومن بعد هنا البنات كي جا الزوج تاعي هما شوروا البنات وجمعنا انا والزوج تاني على لاتاي، قصرنا. ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله. نقول لكم مع السلامة حبوباتي الغاليات في فيديو جديد، وما تنساوناش ديروا لنا j'aime la vidéo وتبارطاجونا مع الاحباب. نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم، bye bye.